السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هنحضر إن شاء الله مشروب القرنفل بالحليب. المشروب ده مفيد جدا وبيساعد في حالات الضعف الجنسي، وكمان مفيد جدا لإزالة البلغم والكحة وحالات الربو. مفيد جدا للأمراض الصدرية. يلا بينا نحضر المشروب بتاعنا. هناخد نص معلقة قرنفل. بعد كده هنضيف 3 حبات من الهيل اللي هو الحبهان. بعد كده هنغلي اللبن بتاعنا. بعد كده هنحط اللبن المغلي بتاعنا، ونغطي المشروب بتاعنا لمدة 10 دقايق. نقلب المشروب بتاعنا. بعد كده نصفيه. نصفي يلا. بعد كده هنحط معلقة صغيرة من عسل النحل. هو ده حضراتكم مشروبنا النهاردة. زي ما قلت لحضراتكم المشروب ده مفيد جدا. مفيد في حالات الضعف الجنسي، كويس جدا في حالات العقم، كمان كويس جدا في حالات الربو والبلغم والسعال وانسداد الأنف، كويس جدا لضعف الهضم، كمان مقوي للذاكرة وسوء الفهم، كمان مطهر للأمعاء والمعدة من الغازات، مفيد جدا في حالات الدورة الشهرية بالنسبة للمرأة، كويس جدا في حالات ضعف النظر والعين، كويس جدا بالنسبة للأمراض الجلدية وحب الشباب، مفيد جدا في حالات ضعف القلب والمعدة والكبد والطحال والكلى. مشروب لا غنى عنه. يا ريت ما فيش بيت من بيوتنا إلا لما يكون فيه هذا المشروب. أنا كده خلصت حلقتي. أتمنى من الله سبحانه وتعالى إن أنا أكون أفدتكم ولو بمعلومة صغيرة. انتظروني في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله